هذا الرعد القائم على يا أخي هذا الانفجار العظيم، أنت قادر على رعده؟ بتسبح خيفة ولا تعي أنك الملك اللي تسبح للبيت على دماغك يا عم هلال البعيد؟ كل ما هو ملك لرب العرش العظيم فهو ملائكة، وتميزت أنت بقت ملائكة وروح، تميزت بالروح نوع الأمر، أنت الأهل اللب اللي هتعقل نوع الأمر. الحمار عقل لك مقياس الذرة بتاعته، يروح المشوار مرة واحدة، يكون له بداية مؤدية إلى لا نهاية، وما ناخدش الحمار اللي هو مع صاحب الحمار مقياس. ماشي نهار ده ليهم 12 ليل علشان هتكتمل النواتر 12. انت هتقرا هنا الحمد لله على ايه؟ لازم تبقى فهمت. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الواحد اعطاك 10 ده ما استعذت أرباهم لك ب11، لأن من خلال هذه ال10 يطلع 9 بقى فلق أهو، من هذا الظل هيجي فلق جديد أهو، هيشكل 19 ابن هذا ال19 اللي هو هيبقى ابن 9 شهور، ويحمل نواة العشار اللي هو مثلث العبادات القائم على المناسك والعلم المسمى بتكامل نواة المنظومة الرقمية. هذين الزوجين نتدبرهم من خلال الآية عندما نرى سيدنا موسى النواة العنصر، سيدنا هارون لأنه العين اللي سوف يرى حتى يكون قادر على الترجمة وهو يعي. يبقى أدى الزوجين زائد مثلث الحكم المسمى بفرعون، وما أدراك ما فر فرعون، وهامان رقم 2، وما أدراك ما هامان اللي هي القوة الباور. رقم 3 قارون، 3 مقابل 2. هذا المثلث قائم على ضلال ويستكثر نفسه على الزوجين اللي عززهم ربنا بثالث، حتى نهي أن الله أولهم وثالثهم اللي هيعزز لهم بثالث. طالما ما انتش عارف الأرقام والحسابات اللي سعادتك داخل بيها وتشكل لك نظام لهذه المنظومة، وتسمى القرآن المؤدي إلى نهر الكوثر، وكل حرف فيه كوثر نهر في ذاته يحمل نواة علمه أيا كان نوعه اللي بينتمي إليه، أيا كان نوع الحرف المنطوق من خلال الأسماء، وكل رقم من خلال البنوك. لأن تهنى عن المشرق لما بتيجي بيتملى يدك هو فجر مغربك، ما هو هتشرق لك شمس، امال انت رايح فين؟ ما انت هتروح لمشرق يوم ورث الأنبياء والسابقين ما سابش حد، وإلا كان ساب لنا سيدنا هنا لو كانت هي تستحق السيبان. أنت ميت وكلهم ميتون، ولكن أعطاك الجوارح المسمى بملائكة تتفاعل، وإذا فقدت هذه الملائكة لا عرفت تاكل ولا تشرب ولا تلبس ولا تتكلم. ده أنت عشان تفكر تتكلم 50,000 سنة ضوئية يا ريس للبي، مش تاكل بس كده تفكر انك تجيب تاكل. دي تشكل ملائكة جوارح، دي اللي تميزك من أهل الكهف. أهل الكهف آية تشكل نواة، احنا العنصر إننا أهل الكهف هم 300 وازدادوا 9، 3 في 10 ب30 يديك ال 300 بقانون صاحب الحمار وشرايح قبل كده. فهنا بنجد أن المقياس هو المفتاح يشكل لنا المثلث اللي ابتلع علم القبر
وعلم البعد الديمومة. يبقى القبر وصل لما يسمى النانو، والبعد ديمومة بقانون الاستدامة. نقول ما لا نعلم، وإن علمنا نخبي، خلينا نشتغل في الاستخبص الدايم اللي عايزة تيجي. تقوى الله في العلم. أيا كان وزنك من خلال عرش، وأيا كان ثقلك من خلال مال، كلاهما في وادي مال ميل. لا يحيا هذا المايل إلا بالمثلث. يستخدم في علم هذا الكرسي، يرى العلماء لأنه عين، لأن العلم يشكل النواة، الكرسي يشكل العنصر، الشعب اللي هو الشعوب والقبائل تشكل الشعبة. يبقى النواة العلم، ولذلك ما فيش كرسي لديه القدرة على حمل عالم إن كان يعي معنى العلم، لا يبحث عن كرسي. كفانا عين الله وأولي الأمر الحكام نرشدهم لما فيه الخير للشعوب والقبائل. عندما نتصارع على ما ليس لنا فيه حق يحصل زي ما هو حاصل، ولكن تأكد أنه سيحصحص الحق إن لم تعي أنه محصحص وجعل لنا بطننا وما عادش عايز يتهضم. ما خلاص ما عادش تنزل محصحص، هتروح منه فين؟ ده بالحرف والرقم. لا حتى بعد اليوم هلال المثلث. تقول لي حاحة يعني حركة دائمة كل ما يأتيك مثلث جديد. أقول لك لا حتى يعني لا حراك بقى بعد أن تعدي هذا اليوم، فيه بس الحراك، وفيه الجندية القائمة على علم في تقوى الله. والجند ليس حرب، الجند جند علم. حرب العلم أقوى من اللي أنت فيه يا عم غيبوبة. حرب العلم هي أساس الحروب الشريفة النقية القائمة على إبقاؤنا بعضنا البعض حتى نغيظ بعضنا البعض بشكل ما يسمى مبارزة علمية، إلى أن تعي أن هذا المبارز معه الله. وعندما يكون معه الله تعي مدى خشيته من الله فيك وإلا. ثلاثة في 4 12، نص الثاني الليل اللي هيلعب في الخفاء. نعرف ازاي سيدنا موسى وراك المفتاح ولم تعي عنه شيء، ولن يأتي بهذا العلم إلا الله، ثم القانون اللي يشكل الله في الأرض إلى أن يرينا ذات العلي، لأن لن يكلم أحد إلا من وراء حجاب ولم يراه أحد إلا بعد أن تخلعن عليك هنا بمقياس ذرة في مصر. واحذر مصر يلي بتفكر في مصر. النصيحة لله واجبة، وإنت أخي في الله أيا كانت ديانتك، لو كنت حتى كافر فبأمر العزيز الرحيم أنت غير قادر على الشيء وأنت تعي ما أقول. فتقوى الله في هذا الشيء حتى تتمكن من القدرة مع الله ومن الله إلى الله. غير ذلك فأنت خاسر دينك المشكلة دنياك وتحمل في باطنها آخرتك، لأنها البوابة المؤدية إلى العروج والدرك. وسطا، شوف الوسطية.
بنيجي هنا بنلاقي المثلث ده مستفحل بالشعب، وجمعهم يوم الزينة وجاب البهايم الحنترية على 2. هذا المثلث لم يرى أن هذين الاثنين ثالثهم رب العرش العظيم، وأولهم لأن يحملهم منه نوع الأمر، الإيد وهارون اللسان خير فصاحة الكلم، حتى يعبر لما يرضى عنه نفس سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام، إلى أن يرضى عليهما الخالق رب العرش العظيم، ونحن من نسلهما. نحن من رجل واحد. أنت تهت عن نفسك ليه يا عمي؟ لا، تقوى الله في النفس الأمارة بالسوء، في السوء، ففي السوء خيرات ونقمات. النقمة جنبنا الله إياها من خلال العلم. تعلم تمسك زوجين، الدم ومال الغير، ابعد عن هذين الزوجين تنجى، وإن كنت في كلاهما فتب أحسن لك. وانت على دماغي تب أحسن لك، وانت على دماغي. عايزك تتوب، أصلك أخويا ولا تعب. سرقاك السكينة هنا يومين، عبيله واديله زي ما راح الأولين وما خدتش بالك، فخد بالك من 3 في 4 ب12. إذا ما شفتش ال4 كواكب وقانون الإحياء المثلث اللي هيؤدي ل4 5 6 7، والواحد هو له الوحدانية، حتى تعب ليه الشفع تحمل الزوجين والوتر الوحدانية. ده المثلث اللي فتحت به على بيت عشان تصبح تكمل. ما كملتش يبقى انت فتحت به المادة السوداء اللي لم تعى عنها شيء، اللي بمقياس الذرة أمتنا 2. أدي أول موتة الصغرى إن لم تتدبرها، فالكبرى أحبب من شئت إنك مفارقه، لأنك ستلقاه بشكل تاني ومن نور، وممكن شكله ده هو الأولي ده هو كان فتنة حتى وهناك ترى عمله اللي هيجسد لك شكله وملكه من خلال العلم، لأن لم يعمل ولن يعمل ولن يعمل إلا عن علم. عندما تعمل عن علم تؤجر، تعمل عن جهل الناس تشار عليك وتقول عبيطة، العبيطة كما هو قائم الآية، العبطة هم، العبطة هم، العبطة هم، العبطة هم، هم واشهد يا تاريخ. إلى أن يعوا أنك صراط مستقيم، هيطلع اللي فاكر نفسه مستخبي من ديله من خلال هذا التاريخ. النشأة الأولى تحرب إلى بقى بني آدم علشان يتنكر، ويبقى هناك بقى كده أنت تمام. إيه رأيك في هذا المشرق إن لم ترى مشرقا؟ وعندما تغادر المكان فيسمى موتا. عندما غادرناه من هناك أمتنا، لأننا جينا من النور إلى المادة السوداء، وضع لنا لها مقياس وحط لنا فيها ذرة نور عشان ما ندهولش على حالنا زي ما احنا متدهولين. ضلنا الناس عن قانون الذرة الإيماني، وخدنا فلوسهم بقانون زرعي، وقمنا شغالين مع الحكام وخدنا المساكين دولتهم بيننا، بس بنظام قائم على لا نظام من خلال ما نراه من معادلات نسبية ذرية بمقاييس بشرية، وكونية بمقاييس ربانية، كلاهما في أصغر درج، مش في المكتب يا حبيبي، في لواقع الرياح.
نعي مكانها ونعلمها من الله، ومتى شئنا أتيناه بأمر الرحمن الرحيم. متى شئنا أتيناه، ولكن عندما نأتيك بسلام نجد العلم ألا سلام نحن برب العرش العظيم قادرين عليه. واذكر في الكتاب النبوي النبوءات جند مصر، جند مصر إن لم تراهم في أبا الهول، اللي أبا الهول حتى تعي خوفه خاف من ايه، وخفرع زرع ايه، ومن قرع بدأ على حجة بيضاء ازاي. انا هعرفك بقانون السياحة والنياحة القائمة على الزوجين، الماء والتمر، كلاهما مادة سوداء ويسمى الأسودان. ده بقى ربنا ما هم دول اللي هتشوف منهم فوق هذا الذي رزقنا من قبل، وهتشوف بقى ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، حتى ما تبقاش بقى محروم من اللي حبيته هنا واللي هتشوفه هناك، وبقدر عملك، لأنك إن كنت مفلس لن تجد معك عملة لأهل الكهف هنا في الأرض حتى تعمل بها في السماء. هعمل لك عملة أهل الكهف الحديثة اللي بتحمل علم الظل، نواة الظل، وبناء عليه كانت تسمى دنانير. ومعنى دنانير جمع دينار، يعني ديت نار، هذا دينار، العملة دي نار، دي نار، جمع دنانير. فمصطلح دينار مصطلح علم. جنيه لما جرينا ورا المال وسيبنا من ولانا على الدينار أدى إلى الجنون. فكرنا نفسنا بقى خلاص أتانا علم من عندنا بقى، احنا عنك انت تمام. وما أوتيت من العلم إلا مثلث نواة ذرة، لوقح رياح تسكن لوقح رياح في لوقح رياح ولا يغرك علمك. هنا ادانا ال 12 راس المثلث اللي قلنا بيه يفتح الحجيج، المسلمة، اليهودية، المسيحية. شوف البيزنس هيبقى عامل ازاي، شوف البيزنس هيبقى عامل ازاي، شوف البيزنس. بس ما تنساش جنب خط بترول خط عملات، يبقى خط بترول وخط عملات وخط المظات وخط ذهب وخط، نوصل خطوط لمن يستحق ولأهلها بأمانة، لأن أهلها من يستخلف فيها، اللي هيعي معنى مثلث علم وصدقة يوضعها مع مراعاة ديمومة، وولد يستحسن خدمتها ويحسن خدمتها وتوصيلها بأمانة إلى الناس. دنا 12 هذه 12 تشكل النشأة. أول نهار طلعت له شمس وهيجي له 12 ليل عشان نفهم بقى.